السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، ليلة سعيدة لجميع الإخوان والأخوات داخل وخارج الأرض الوطن. متتبعين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. عفوا. كي دايرين أخوتي مع الحجر وكي دايرين مع الوباء؟ يا كلشي بخير بعدا هانيين. أتمنى أن تكونوا جميعا بخير وعلى خير، وأتمنى كذلك الشفاء لكل مرضانا ومرضى المسلمين والإخوان اللي توفوا، الله يرحمهم ويوسع عليهم، وأن يلهم ذويهم الصبر والسلوان إن شاء الله. إخواني، قبل ما ندوزو إن شاء الله الكورسة ديالنا، راكم شفتوا كيفاش كانت الكورسة ديال اليوم وكيفاش كان التحليل وكيفاش كانوا لي برونوستيك. كان عندنا ديزوردر ديال تيرسي، كان عندنا لي بونيسكات، كان عندنا حتى الكينتي بلا سيربريز. كيف ما شفتوا راه عندكم لي برونوستيك وكاينه لا فيديو. كيف ما قلت لكم على 13 و7، قلت لكم راه عندي مشكوكين، راه يا ما يجيوش بجوج يجي واحد فيهم فعلا جا 13. عطيناكم العشرة في بلاصتو دوزيام، ما كتبش لوردر، مي الحمد لله. هذا الرابور ديال اليوم غادي نوريه لكم. هذا الرابور ديال اليوم. الديزوردر ديال الكينتي دار 2500 درهم، بونيس كات دار 134 درهم، وبونيس 3 دار تقريبا 50 درهم، قال شي سوالده. دونك كنعتذر الاخوان والاخوات على حساب لابواط نوار، ما عطيناهاش لان كنت ناوي باش غادي نعطيها لكم اليوم، ولكن لاسباب تدخل في الصحه هادشي علاش ما قدرتش باش ندير انوطر فيديو ندوز لكم فيه سميتو. هادشي اللي كان وقع، وكنعتذر واستسمح لان اتصلوا بيا بزاف د الاخوان. نعاودو الرابور باش نشوفو واش يبان مزيان. زعما فوالا، ها هو دابا بان مزيان، دابا هو بان مزيان. الي، وهادشي اللي وقع اخوتي علاش ما قدرتش باش نعطيكم لابواط نوار، لانه وكنستسمح للجميع وبالخصوص الاخوان اللي اتصلوا بيا وكانوا كيتسناوها، ما كتبش. دونك غادي ندوزو للتحليل ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون كالاتي. كينتي ديال لو 29/5/2020 اللي غادي يكون في لافال. ريونيون 1 كورس 3، الديبار غادي يكون مع 4 ديال العشيه. غادا تكون كروسه اطلي في البلا الرمل، تيران ديال الرمله، كورد اغوش 2875 بوطو واحد، ما كاينش الروكيل. غادي نبداو ان شاء الله بالرقم 1. هذا مال عنده 6 ديال السنوات، ما عمرو دار لافال، ما عمرو دار هاد التيران هذا ريغولي اي ديفيري دي 4 اون بليس، وعاد ركب عليه النيفار هي 3. دونك غادي نحتفظوا به بور اون بون بلاص مالغري اون بتيت رونطري ديال 3 موا ما جراش، ولكن هذا لو بلا ومع نيفار وديفيري دي 4. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص ان شاء الله. غادي ندوزو اخواني الان نوتر كونكيرون.
اللي هو الرقم 3. هاد الرقم 3 سي ان هونغر شارف كبير شويه، اجي عنده 10 ديال السنوات، 10 n'est pas régulier. GD n'est pas régulier. 4 sur 8 في هذا الباركور هذا، دار 8 د الكورسات جاب منهم 4. ديفيري دي 4. راكم كتعرفوا لا فامي دي بيجون هاد العام هذا شنو دار، دونك ما فيهمش الثقه. وحتى هاد العود هذا بويسك ني با ريغوليي، راه هي يا راه هي اما ويا اما، كما كيقول عادل الامام، يا بيض يا سويد. دونك غادي نحطوه لان راه تو اوريان مع هاد العود هذا، راه تو اوريان باش نكون واضحين. ما نقدرش نغامر به باش نحطو الاخوان في لا سيليكسيون، مي غادي نحطو في لا سوربريز باش بنادم يلوحو من مور الاكس، ما نتعداوش على الاخوان ديالنا. وي فكرتوني الاخوان قبل ما نكملو التحليل، الله يرحم الوالدين، سمحوا لي غادي نقطع التحليل. جاني ميساج فوكال اليوم من عند واحد الصديق ديالي، جاتهم تعليمات من سوريك باش غادي يحلوا غدا كلشي لي كيشي، لان علموا الكورتيه كاملين باش يبداو الخدمه ديالهم، ولكن في نفس الوقت يحافظوا على كما كنقولوا حنايا على النظافه وعلى والكمامه وعلى هذا، ويقولوا لعباد الله الاخوان ديالنا اللي تيرفيست باش ياخذوا الحذاء والحذر وما يقربوش لبعضياتهم. وهذا راه كاين الاخوان اللي معايا في الواتساب، رانا صيفط لهم داك الاوديو، لي زابوني ديالنا ولي زابوني دو واتساب ولي زابوني الاخرين اللي معايا، رانا صيفط لهم بار واتساب كاملين، صيفط لهم الاوديو باش يكونوا على علم. وانتم انا كنقولها لكم، كنقول لكم فوالا راه شنو كاين، راه غدا غادي يحلوا، لان علموا الكورتيات اليوم باش غدا كلشي يستأنف العمل ديالو. ولهذا الاخوان اللي غادي يمشيو ان شاء الله يتوكلوا على الله ويقصروا. هذا الله يرحم لكم الوالدين، بنادم يلتزم داك المترو ويلتزم بالكمامه ديالو، ويحاول ما امكن ايفيتي كاع شي حاجه اللي غادا تضرو وتضر عباد الله اون جينيرال. هادشي اللي كاين. دونك غادي نرجعوا للتحليل ديالنا وغادي نمشيو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هاد الرقم 5 مال عنده 7 سنين، مال جينيتور فحل عنده 7 سنوات. ني با ريغولي حتى هو، دار هاد المسافه وهاد التيران 2 المرات تبلاصه في وحده. عنده ان سومي رونطري من 13/2/2020 ما جراش، سيتادير دابا تقريبا 3 شهور ابري 3 شهور ونص. جرى ركب عليه الرافان 8 د المرات، وهذه التاسعة. هادوك 8 د المرات جابو 6 ديال المرات وقانا به وبلاصة به 6 ديال الكورسات من دوك 8 اللي ركب عليه الرافان. وها هو راكب عليه عاوتاني غدا ان شاء الله. كنتمنى انه مالغري هاد لا رونطري، هاد سومي رونطري اللي عنده، يدير مع الرافان تولي 7/9 ان شاء الله. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. وعلاش لا، الا ساعدوا الحظ يكون في لا كومبينيزون غانيونط او بلاصي كاع. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا الرقم 6 لو نيميرو 6 فاميلا دو 9 بدات كتكبر شويه، عندها 9 سنوات، ريغوليير 4/4 سور سو تراسي. دارت هاد التراسي هذا في التيران 4 د المرات جابتهم ب4. المشكل اللي عندها هو انها ما ديفيريش دي 4، نديفيري غير من لي زونتيريور. نتمناو
لان جرات ديفيري ديزونتيريور شحال من مره وكانت مزيانه، ونتمنوا انها عاوتاني، غير هي ملي كتكون ديفيري دي كات كتكون واعره بزاف. على اي عندها ان بون كرونو فهاد لو تراسي هذا داير ان 14. دونك بوركوا با ما نحتفظوش بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص، شي مرتبه مزيانه. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذا الرقم 7 جينيتور مال فحل، عنده 7 ديال السنوات، 7 ما عمرو دار هاد التيران هذا، اول مره غيجري في لافال. ريغولي مي با تو طافي، يعني نص نص، كيتفاهم مزيان مع البيلوت ديالو اللي راكب عليه جيلور ميني. ديفيري دي كات كيكون مخير، وراه ديفيري دي كات نيت، دونك نديرو فيه الثقه ونديروها في جيلور ميني ونحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص ان شاء الله. غادي ننتقلوا اخواني للرقم 8 النوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8. هونغر عنده 7 ديال السنوات، عنده 7 ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو ما غاداش مقاده، فيها الفيراجات، فيها لي دودان، فيها السكوس بالدارجه ديالنا. مقطع لا ميوزيك ديالو مره مزيان، جوج مرات مزيان، 4 ما مزيان، 5 ما مزيان، شي وحده مزيان. المهم على اي راه فهمتوني شنو بغيت نقول. مي ملي كيكون ديفيري دي كات بحال غدا كيكون مزيان، زائد اونطريني ودريفي بار، وغيكون دريفي بار لو باب باش نكونوا واضحين، ما حيدها له حتى شي واحد بازير. دونك او بريباري بور كورس فيزي، دونك علاش لا ما نتيقوش فيه، وعلاش لا ما يغانيش كاع، بوركوا با او لي يجي دوزيام ولا تروازيام. دونك راه في لا سيليكسيون اوتوماتيكمون يجي او ما يجيش، هذا راه كتغامر به. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون ان شاء الله اللي هو الرقم 12. هذا الرقم 12 نانا فاميلا، عندها 9 حتى هي بدات كتكبر شويه. ما كانتش ريغوليير ولكن رجعت في هذا الاخر، هذا ريغوليير، كتكون بيان ديفيري دي كات مزيانه، ديفيري دي كات وغدا غتكون نيت ديفيري دي كات. دارت هاد المسافه مره واحده ما تبلاصاتش، دونك 0 سور 1 سور سو تراسي. غادي تكون دريفي بار لو بتي بازير، راكم كتعرفوا لو بتي بازير الكسندر ابريفار. دونك بور اون سوربريز، علاش لا. غيحاول ما امكن، غيغامر بها وغيحاول ما امكن يدخلها. نتمناو تجي 4 5 بوركوا با. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 14. هذا مال فحل، جينيتور، عنده 7 ديال السنوات، 7 دوفوني ريغولي، تا هو ما كانش ريغولي ورجع ريغولي في هذا الاخر. ديفيري دي كات كيكون مزيان، وغيكون غدا ان شاء الله ديفيري دي كات. المشكل اللي عنده هو انه عنده اون سومي رونطري، شي 3 موا اكلك ما جراش، ولكن ركب عليه البيلوت ديالو اللي راكب عليه غدا 3 د المرات، دخلو ب3، يعني 3 سير 3 مع هذا البيلوت هذا، واللي هو دافيد طوماه. دونك نتمنوا انه تولي عندهم 4 سير 4 مع بعضياتهم ويكون في لاريفي، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله بور اون بلاص. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله
غادي ننتقلو ان شاء الله لسميتو ديالنا لا سيليكسيون ديالنا. لا سيليكسيون ديالنا، وغادي تسمحوا لي كنقاد واحد بون. غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ديال بالنسبه للبارح. ها هي ديك اللي كانت لابواط نوار، كانت 5 6 10 7، يعني جابت لنا الخمسة والعشرة اللي جابت لنا لابواط نوار اللي كانت غتكون عندنا منها. انا راه ما حطيتهاش، انا كنعتذر لان لي ظروف كما قلت لكم صحيه. غادي ندوزو للكينتي ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون في لو 29/5/2020. هذه لا سيليكسيون ديالنا ديال البارح: 1 10 5 11 13 2 6 7. راه دوز عندنا في لا سيربريز، عندنا تيرسي وعندنا لي بونيس 4 لي بونيس 3 في لا سيليكسيون ديالنا. كما قلت لكم بونيس 4 دار 134 درهم، وبونيس 3 راه دار بريسك 50 درهم، وديزوردر دار 2500 درهم. دونك غادي ندوزو كما قلنا لا سيليكسيون ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي غادا تكون كالاتي: 8 1 5 7 6 14 9. ما هضرتش لكم عليه هو ال11 باش ما نطولش عليكم، انا دخلتهم في لا سيليكسيون ديالي الا شفتهم. دونك اعيد: 8 1 5 7 6 14 9 et 11. هادو في لا سيليكسيون ديالنا. 8 1 5 7 6 14 9 و11. بالنسبه لي سوربريز عندنا 3 و 12، عندنا 3 و 12 3 و 12. بالنسبه لا سوربريز ديالنا عندنا 3 و 12. بالنسبه للكاط الدراري اللي غيجربوا بالاكس يلوحو حتى هو اللور بور ان غروند سيربريز. علاش لا؟ بنادم غادي يلعب يجربيه مرة يرش بداك الكاط اللور، ماشي بعيد يدير 4 ولا 5 الا كان غيخلص شي شويه. دونك غادي نمشيو لابواط نوار ديالنا ديال غدا ان شاء الله. العلبه السوداء ديال قناه فتحي حسن، لابواط نوار دو لاشين دو فتحي حسن تيرف، اللي عاطيه غدا ان شاء الله الويت والسات والان والسيس. جو ريبيت، عاطيه العلبه السوداء لقناه فتحي حسن تيرف 8 7 1 6 8 7 1 و6. دونك خوتي خواتاتي، كنشكركم بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، وعلى لي كومونتير اللي كتحطوا لينا، وعلى لي كومونتير اللي كتصيفطوا لنا في البريفي في الواتساب. كنشكركم بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، وما كنديروا الا اللي كيمليه علينا الضمير ديالنا، لان كما كنقول لكم دائما راه ما كنخلصوا حتى شي واحد من جيبنا. حنا كنحاولوا ما امكن نوصلوا لكم اللعب حتى لعندكم. كيبقى الاختيار ديالكم نتوما، كل واحد يلعب على قد الميزانيه ديالو، وبنادم ما يغامرش، ما يلعبش اكثر من جهدو، يلعب على قد الحال، يدير دي باز ويجر، واللي عنده الفلوس الله يسخر عليه يلعبها هما ب8، الله يجيب له التيسير. دونك كنشكركم خوتي، وكنشكر الاخ حسن من بلجيكا اللي كان معايا على اتصال اليوم. وكنستسمح منك خويا حسن، انا قلت لك هضرت انا وياك في الواتساب، قلت لك انا كنت عيان داكشي علاش ما قدرتش نعطي لابواط نوار. انا كنعاود نقولها لك امام الملأ، وكنعتذر الاخوان كاملين. دونك ما تنساوش كالعاده لي لايك اخوتي، لي لايك، والدعم ديالكم راه كيشجعنا بزاف. ولي لايك ما تنساوناش، ما تعكزوش علينا بلي لايك. واللي اول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك
ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنقول لكم الاخوان اللي كيزورونا ويهربوا، كنقول لكم مرحبا بكم. هذه راه قناه الاصدقاء، القناه ديالكم كاملين، انا راه واحد منكم. وبالنسبه للاخوان كالعاده لي زابوني اولا اللي بغاو لي زابوني، راه كنشكركم خلاص، نتوما كنشكركم في البريفي بيني وبينكم. وبالنسبه للناس اللي باغيين يتابونا ولا هذا، مرحبا، حنا موجودين، يخليو لنا ميساج نعطيهم لي ريفيرونس. دونك الى هنا خوتي خواتاتي، كنقول لكم تبارك الله عليكم وليله سعيده، والله يوفقنا كاملين، والله يجيبها سمينه. ودعواتكم كالعاده لاخوكم فتحي حسن، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله.